بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى القلب يسير. سبحانك سبحانك يا رب. الله جميل. الله أكبر. يا سلام يا سلام. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. القلب للقلب يا شيخ. ما شاء الله. سبحانك يا رب. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. الله يا قرآن. الله يا قرآن. الله يا قرآن. من فضل ربنا. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى
ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر. فذكر نعم. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى علمنا يا مولانا. عنه تعالى جل شأنه. قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. حقا الله يا قرآن. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. زدنا يا شيخ. الله أكبر. زدنا يا شيخ. بسم الله الرحمن